اوكي يلا بينا يلا بينا يا اصدقائي. تعال معايا المسدس. واو سامزين مزين مثل هكا تماما في حاجة هنا. هنا انا مش هناخد التفاح ده. ايه دي كده فيها
انا المفروض بقى اكله دلوقتي عشان ما عشان ما يموتش باباها. هو ازاي اللي يموته؟ فين انا بحاول ادور هنا؟ لا ايه ده؟ ايه ده؟ ده رجل. ايوه اسمه ازاي؟ ايوه كل حاجة ايو كده الزبدة. What is this؟ فأنا مش هروح عنده هو ايو والله بيبا. ندور فين المفتاح الأخضر؟ فين؟ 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 واي مستنيك. هو أنا بتخوف البنت اللي بتخاف منك يا مستنيك. فين؟ لا ايه؟ كده وين؟ هنا؟ مش هنا؟ يا سكر ندور نحاول ندور عليه ما ندورتش عليه. ايوه هو ده هو دوت. يس Thank you.
Ja, nicht mehr. Jetzt. Der lebt so. Wow, und ich hatte den Mann, ich bin kaputt. Wow. Okay, ich schicke ihn bitte. Ja, bye.